السلام عليكم أعزائي التلاميذ ومرحبا بكم ونمروا دابا نشوفوا la correction de l'exercice numéro 5. Pour la partie 1, c'est écrire son symbole valeur absolue. يعني خصني نكتب بدون استعمال الرمز ديال la valeur absolue. ونبداو مع la première proposition. A égale la valeur absolue de 2x moins 1. يعني خصني في هاد لا كيسيون هادي خصني نزول هاد لو سيمبول ديال valeur absolue. كي غادي ندير ليها؟ وهنا في هاد التمرين هذا فينا نخدم لو طابلو دو سين جدول الاشاره. شوفوا معايا كيفاش نخدم هاد لو طابلو دو سين. يعني اول حاجه يعني كنشوف هاد ليكواسيون اللي عندي وسط لا فالور ابسولي كنكتبها. وغادي نكتب اون بوز 2x moins 1 égale 0. يعني شنو غنقوم دابا؟ غادي نمشي نقلب على لا سوليسيون دو سيت ايكواسيون، نقلب على الحل ديالها وانا نقول لكم علاش في الاخر. غتعطينا اللي هي 2x égale 1 2x égale 1 يعني اون فوا ملي كنلقى لا سوليسيون بامكاني دابا ندير لو طابلو دو سين. كيفاش لو طابلو دو سين؟ كنديرو له هكذا. هنا كنكتب x لو فاريابل ديالي هنا دو موان لانفيني جوسكا بلس لانفيني. هنا كندير ليكواسيون اللي خدام عليها. شنو هي هاد ليكواسيون اللي عندي؟ سي 2x moins 1. هنا في الوسط كندير لا سوليسيون اللي كنت لقيت. يعني شنو هاد لا سوليسيون اللي كانت عندي؟ سي 1 دومي. يعني شنو تنقول؟ بلي هاد ليكواسيون هادي s'annule en 1 demi. يعني كنقول بلي هاد ليكواسيون s'annule en 1 demi. يعني هاد المعادله هادي كتنعدم في 1 على 2. يعني اون فوا ملي كناخد هاد لو نومبر هذا وكنعوضو في هاد ليكواسيون شحال كنلقى؟ تلقى زيرو. واش متفقين؟ هنا دائما ادغوات دو لا راسين يعني على اليمين ديال هاد الحل هذا شنو كنكتب؟ لو سين دو ا. لو سين دو ا هنا لو سين دو موان 1. انا نفهمكم مزيان شنو هي لو سين دو ا وشنو هي لو سين دو موان 1. حنا كنعرفوا بلي ليكواسيون دو بروميير دوغري سيكري سو لا فورم دو ا اكس بلس 2. يعني لو كويفيسيون دو اكس سي ا. يعني المعامل ديال اكس اللي هو هنا كنشوف شنو المعامل ديال اكس اللي هو 2 وعندنا 2 سيبيرور ا 0. يعني لو سين دو ا يعني الاشاره ديال ا سي بوزيتيف. هنا كندير لو كونترير لو سين دو موان 1. يعني الا كانت هنا بلوس شنو تكون هنا؟ سي موان. متفقين؟ دابا خصني نعقل ملي كتكون عندي ان ايكواسيون دو بروميير دوغري اللي كناخذ هاد لا سوليسيون كنديرو في الوسط ياك، وكتكون عندي ادغوات دو لا سوليسيون يعني على اليمين ديال هاد الحل كندير لو سين دو ا. وعندنا في هاد الحاله ا اللي هي جوج يعني جوج بوزيتيف كندير بوزيتيف. وعندي اون فوا كنوصل للزيرو يعني ملي كنلقى هاد الزيرو هادي يعني في الجانب الاخر كندير لو سين دو موان 1. صافي تفهمات؟ ولكن هاد لو سين دو ا ما كنكتبهاش ديما. هادي باش شرحت لكم دابا يعني مباشره غادي نكتب بلس موان. متفقين؟ مباشره نكتب بلس موان. دابا في الاخير شنو كيبان ليا؟ بلي انا 2x moins 1 مره كتكون نيجاتيف مره كتكون بوزيتيف. 2x moins 1 يعني هاد ليكواسيون هادي كامله مره نيجاتيف مره بوزيتيف. وعندنا كتكون بوزيتيف سيغ لانترفال 1 دومي بلس لانفيني. من 1 على 2 بلس لانفيني كتكون بوزيتيف. يلا دابا نرجعو شويه. قلنا لا فالور ابسولو دو اكس يا اما كتكون هي اكس يعني فوقاش كتكون اكس؟ ملي كتكون اكس بوزيتيف. يعني الا كانت هادشي اللي داخل بوزيتيف كتخرج بالاكس. ولا كان عندي هادشي اللي داخل نيجاتيف شنو كتخرج بالموان اكس. هادشي الا كان اكس انفيرور ايكال 0. نعطيكم على سبيل المثال مثلا عندي لا فالور ابسولو دو 7 عندنا هادشي اللي داخل بوزيتيف يعني يكون مباشره هو اللي نكتبو. ولا كانت عندي هادشي اللي داخل نيجاتيف مثلا لا فالور ابسولو دو موان 6 هادشي اللي داخل نيجاتيف يعني باش يخرج بالموان يعني ندير موان وهذا كامل هو اكس ياك هذا كامل عندي هو اكس تكون موان 6 دونك هي 6. متفقين؟ دابا شنو عندي انا في المكان ديال الاكس؟ يعني في المكان ديال هاد غون اكس شنو كنلاحظ عندي انا؟ لا فالور ابسولو دو 2x moins 1. يعني في المكان ديال هاد الاكس هذا شنو عندي دابا اللي هي 2x moins 1. يعني قلنا بلي هاد 2x moins 1 يعني كتكون بوزيتيف في الانترفال 1 دومي جوسكا بلس لانفيني. وغادي نقول في الانترفال 1 دومي جوسكا بلس لانفيني sur l'intervalle 1 demi jusqu'à plus l'infini. قلنا هادشي اللي داخل بوزيتيف. داكشي اللي داخل بوزيتيف يعني مباشره غادي نكتب لا فالور ابسولو دو 2x moins 1 شنو غتكون هي؟ قلنا هادشي اللي داخل بوزيتيف. علاش؟ لان
من 1 على 2 حتى بلس لانفيني 2x moins 1 سي بوزيتيف يعني مباشرة نكتب 2x moins 1 هادي واضحة. دابا سور الانترفال موان لانفيني جوسكا ان دومي من موان لانفيني جوسكا ان دومي عرفنا بلي هاد ليكواسيون هادي سي نيجاتيف بما انها نيجاتيف يعني الا كانت نيجاتيف هاد الاكس اللي لداخل كبيره الا كانت نيجاتيف شنو غتخرج الموان وهادشي اللي لداخل نكتبو. اش اللي ندير دابا انا لا فالور ابسولو 2x moins 1 قلت عرفت بلي هادي نيجاتيف شنو غادي ندير الموان وعاد نكتب هادي شنو تكون سي 2x moins 1 اللي غتعطينا شحال في الاخير سي moins 2x moins fois 2x c'est moins 2x et moins fois moins 1 c'est plus 1. متفقين؟ دابا تكونوا فهمتوا شويه غادي ندوزو لبي وغادي تفهموا مزيان يلاه خليكم معايا ونمروا لبي. بي ايغال لا فالور ابسولو دو 6 moins 3x يعني كيفاش نزول لا فالور ابسولو قلنا يعني اول حاجه كناخذ هادشي لداخل ونكتب اون بوز نضع 6 moins 3x égale à 0 هنا ردا كوم ايكواسيون دو بروميير دوغري يعني كمعادله من الدرجه الاولى وغادي نقوم بالحل ديالها. شنو تعطينا هي moins 3x égale moins 6 donc x égale moins 6 sur moins 3 donc x égale شنو هي moins 6 c'est moins 3 fois 2 هنا moins 3 ياك شنو هي moins 3 مع moins 3 شحال تبقى x égale هادي لا سوليسيون. اون فوا كنلقى لا سوليسيون شنو كندير لو طابلو تي خصكم تحفظوه بهاد الطريقه يعني كندير هنا x دو موان لانفيني جوسكا بلس لانفيني ليكواسيون اللي خدام عليها كنكتبها هنايا كتب هنايا خصك تعقل على هادشي اللي درت وهاد لا سوليسيون هادي اللي بقيت تنكتبها في الوسط ها هي هادي واضح. هنا كنقول بلي 6 موان 3 زيكس سانيول اون 2 يعني كتنعدم في جوج. قلنا ا دغوات دو لا سوليسيون على اليمين ديال لا سوليسيون كندير لو سين دو ا وهنا في هاد الحاله شنو هي ا الأ هي موان 3 حيت قلت لك الأ سي الكويفيسيون دو إكس هو المعامل ديال إكس. وشنو هو المعامل ديال إكس هنايا هو ناقص 3 ناقص 3 سي نيجاتيف يعني غادي ندير هنا الموان وتيكون هنا لو كونترير يعني هنا بلوس يعني الا كان بلوس هنا موان ولا كان هنا موان تيكون هنا بلوس. ملي وصلنا لهاد النتيجه هادي بامكاني نحيد لا فالور ابسولي. عرفنا بلي 6 موان 3 زيكس يعني هادشي اللي لداخل عرفنا بلي بوزيتيف سيغ لانترفال موان لانفيني جوسكا 2 بما ان هذا بوزيتيف يعني لا فالور ابسولي ديال شي حاجه بوزيتيف هي ديك الحاجه. يلا شوف معايا شنو غادي ندير غادي نقول سور لانترفال موان لانفيني جوسكا 2 من موان لانفيني حتى لجوج دو موان لانفيني جوسكا 2 عرفنا بلي 6 موان 3 زيكس سي بوزيتيف عرفنا بلي 6 موان 3 زيكس سي بوزيتيف يعني لا فالور ابسولي دو 6 موان 3 زيكس شنو غادي تكون بما ان هذه بوزيتيف هي اللي نكتبها الناس. هادشي الا كان هادشي اللي داخل بوزيتيف كنكتبو هو ولا كان نيجاتيف كنسبق له الموان. غادي نمشي دابا سوغ لانترفال 2 جوسكا بلس لانفيني من 2 جوسكا بلس لانفيني عرفنا بان 6 2 جوسكا بلس لانفيني 6 موان 3 زيكس سي نيجاتيف 6 موان 3 زيكس سي نيجاتيف يعني لا فالور ابسولو دو 6 موان 3 زيكس يعني بما انها نيجاتيف هادشي اللي داخل نيجاتيف شنو ندير نسبق الموان وداك الشيء اللي داخل نكتبو اونتر بارونتيز هكذا هي موان 6 plus 3 6. Alors la troisième proposition, c'est égal à la valeur absolue de x plus 1 moins 2, la valeur absolue de 2 moins x. يعني كيفاش نقوم بالحل ديال هادي. قلنا أول حاجة كناخدو هادشي اللي في الوسط واش تنقول on pose que x plus 1 égale à 0. ياك غادي نشوف شنو هو الحل ديال هاد ليكواسيون وديال هاد ليكواسيون. داكشي اللي وصل لا فالور absolue كنحطو égal à 0 كنشوف شنو هو الحل ديالو. Donc x égale, x plus 1 égale à 0, donc x égale à moins 1. هذه هي la première solution ديال هذه المعادلة هذه. دابا نشوف المعادلة الثانية. On pose que 2 moins x égale à 0. ياك يعني شنو تولي سي moins x égale moins 2 حيت 2 مشات ليها تولي moins 2 الموان غتمشي لنا مع الموان تبقى x égale à 2. دابا ملي لقيت لي دو سوليسيون بامكاني ندير لو طابلو تسين كيف قلت لكم من قبل. Une fois que les solutions, je vais dire le tableau de si. On a dire x moins l'infini jusqu'à plus l'infini.
بما ان عندي دابا شنو عندي دو زيكواسيون يعني خصني نكتبهم بجوج بينهم غادي نكتب الاولى هنايا اللي سبقت فيهم ما كاينش مشكل هنا اكس بلس 1 وهنا 2 موان اكس قلنا باللي اكس بلس 1 صاني او موان 1 شوف ديما انا كنسبق انا هنايا لا سوليسيون الصغيره اللي تكون على اليسار وهاد لا سوليسيون الكبيره اللي هي على اليمين متفقين قلنا اكس بلس 1 صاني او موان 1 يعني الحل ديال هذه المعادله هو موان 1 انا درتو هاك واضح والحل ديال هذه المعادله هذه ديال 2 موان اكس 2 موان اكس هو 2 يعني هكذا يعني ملي كنقول حل يعني ملي كنعوض هاد 2 هنا 2 موان 2 اللي هي 0 موان 1 بلس 1 اللي هي 0 يعني ملي كنقول حل ملي كنعوضو انا في هاد المعادله كنلقى 0 وهنا كنهبطو هنا كنخط لان ناقص واحد ماشي حل لهاد المعادله هادي واش واضح نمشيو ليكواسيون الاولى عندنا اكس بلس 1 صاني او موان 1 قلنا بلي ا دغوات دو لا سوليسيون ا دغوات دو لا سوليسيون كتكون لو سين دو ا وشنو يلقى عندي في هذه الحاله لا سي لو كوفيسيون دو اكس المعامل ديال اكس شنو هو المعامل ديال اكس اللي هو واحد واحد سي بوزيتيف دونك بلس بلس واش واضح يلا دابا نمشيو شنو قلنا لك هنا بلس بلس اون فوا كنوصل للزيرو كتولي هنا موان يعني كيولي هنا لو كونترير يلا غادي نمشيو دابا 2 موان اكس سانيول اون 2 يعني كتنعدو في جوج قلنا بلي ا دغوات دو لا سوليسيون لو سين دو ا هنا ا حتى كتساوي ا لو كوفيسيون دو اكس هو المعامل ديال اكس ا سي موان 1 موان 1 يعني راه سي نيجاتيف دونك نحط هنا الموان يعني اون فوا كنوصل للزيرو شنو كندير بلس يعني ما كنبقى حتى شي زيرو هنا باش نقلب الاشاره موان انا وصلت انا لهاد الزيرو كتولي بلس بلس واش متفقين دابا انا شحال كنشوف عندي من انترفال واحد جوج ثلاثة عندي دابا 3 انترفال غادي نخدم سور لانترفال غادي نبدا بالانترفال الاولاني سور لانترفال موان لانفيني جوسكا موان 1 من موان لانفيني حتى موان 1 عندي اكس بلس 1 من موان لانفيني عندي حتى موان 1 عندي اكس بلس 1 سي نيجاتيف هي اكس بلس 1 انفيرور ايكال زيرو هي نيجاتيف كتشوفوها عندنا اكس بلس 1 سور لانترفال موان لانفيني موان 1 سي نيجاتيف و 2 موان اكس اي 2 موان اكس كي دايره سي بوزيتيف دابا عرفنا هادي بلي راها نيجاتيف وهادي بلي راها بوزيتيف يعني نعرف كيفاش نحيد دابا لا فالور ابسولي وغادي نكتب بلي سي شنو تولي تساوي لنا ولا نكتبها هي في الاول اكس بلس لا فالور ابسولي دو اكس بلس 1 موان 2 لا فالور ابسولي دو 2 موان اكس عرفنا بلي اكس بلس 1 سي نيجاتيف يعني اون فوا كتكون نيجاتيف شنو نكتب يعني نكتب هادشي اللي لداخل ونسبق الموان هادشي اللي قلنا الا كانت هادشي اللي داخل نيجاتيف تنكتبو كنسبق الناقص وعرفنا بلي هادشي اللي داخل هنايا سي بوزيتيف ها هو 2 موان اكس سي بوزيتيف يعني نكتبو وما نزيدو والو واش واضح ونحيد دابا ونحيد لو سيمبول دو لا فالور ابسولي دابا غندير لو ديفلوبمون يعني غادي ننشر سي موان اكس موان 1 موان 4 بلس 2 اكس يعني كلشي كيعرف يدير موان اكس بلس 2 اكس سي اكس موان 1 موان 4 سي موان 5 وهادي هي سي sur l'intervalle moins l'infini jusqu'à moins 1 يعني في هاد الانترفال راه باقي دابا الانترفال الثاني من موان 1 حتى ل 2 مازال نزيد غادي نمسح هادشي دابا غادي نشوفو sur l'intervalle moins 1 2 sur l'intervalle moins 1 2 كيبان لي بلي ليكواسيون x plus 1 سي بوزيتيف 2 moins x c'est positif aussi. Je vais regarder sur l'intervalle moins 1, 2, l'équation x plus 1 c'est positif et 2 moins x c'est positif aussi. هادشي كتشوفوا بلس بلس يعني بوزيتيف بما ان هذه بوزيتيف هادشي اللي داخل وهادشي اللي داخل كذلك بوزيتيف كنزول لا فالور ابسولي بدون اي مشكل دونك سي x plus 1 moins 2 2 موان اكس انا زولت لا فالور ابسولي بدون اي مشكل ونكتب في الاخير شنو غتبقى لنا سي اكس بلس 1 موان 2 فوا 2 سي موان 4 موان 2 فوا موان اكس سي بلس 2 اكس نا اكس بلس 2 اكس سي 3 اكس et 1 moins 4 c'est moins 3 هادي سي سي sur l'intervalle
moins 1, 2. Je vais sur l'intervalle 2 jusqu'à plus l'infini. Sur l'intervalle 2 jusqu'à plus l'infini, je vais x plus 1 c'est positif. X plus 1 c'est positif. Et 2 moins x c'est négatif. Et 2 moins x c'est négatif. يعني قلنا ملي كتكون بوزيتيف نزول لا فالور ابسولو. انا زولت ملي كتكون بوزيتيف كنزولها موان 2. عند دابا باقي حد لهنايا هي موان 2. وصلت لا فالور ابسولو غادي نشوف هادشي اللي داخل بوزيتيف ولا نيجاتيف. نيجاتيف يعني شوف شنو غندير. غادي نسبق هنايا غادي ندير هكذا وندير موان 2 موان اكس هكذا صافي. هنا سبقت انا يعني شنو غادي تولي سي اكس بلس 1 moins 2 fois moins, c'est plus 2. Moins 2 fois le moins, c'est plus 2. 2 moins x. Je vois c'est x plus 1 plus 4 moins 2x. C'est x moins 2x. C'est moins x et 1 plus 4, c'est 5. C'est sur l'intervalle 2 jusqu'à plus l'infini.